وانا ملتهي، انا ملتهي انا بشغله. الاعمار بيد الله. اي لله. يقول سعد انت تشيل الحمل لا مال، واعرف انك سفينة روي. لا مال، الحمل اهله تشيله دوم. لا مال، واعرف انك وفو بيك الحمية. عدل. طب عدل عمي. عدل ابو جعفر. محمد. واحنا الزلمة راح رحمه الله شال. الله يرحمه. والمرأة تشوفونها مجدة ودفعناها للبصرة، وظليت أنا وحيدا بالمنطقة. فنحن بعد أنا شو أسوي؟ اضطريت وكتبت. ان شاء الله. يقول المرأة طششنا من السكن يا حيف. يقول المرأة طششنا من السكن يا حيف، وكنت ساتر ولوذا بيك يا حيف، بعد ما بي لم الطاش يا حيف، اي وخاف من البحر لا نشف ماي. ان شاء الله ما ينسى. ان شاء الله ما ينشف. يقول تجيلي الحمل بكتار وشيله، تجيلي الحمل بكتار وشيله، ابعد ما غمضت عيني وشيله، بعد ما اصبحت فجاء. يقول تجيلي الحمل بكتار وشيله، اصبحت فجار للراده وشيله، ابعد ما غمضت عيني وشيله، وحد وياك لتراب الوطيه. ما قصر. ما قصرت. عمرك طويل ابو جعفر، عمرك طويل، الصحة العافية. الله يحفظك ويسلمك، والله يحفظك. عماد بعد ما نوصيك، عماد ما نوصيك بعمك هذا، بعمامك انت يا ميات. اي والله هذول بعد بذمتكم هنا. لا عمي لا، الله يحفظك عمي. احنا بخدمتك انت، احنا حاضرين قدامك، احنا قدامك.